اسود، واحط 7 بهارات، واحط حاجه بسيطه جدا من القرفه زي ما انتوا شفتوها كده. طبعا انا بتعامل مع اللحمه المفرومه على انها لحمه. يعني الفلفل الاسود طبعا تمام، 7 بهارات، قرفه بسيطه قوي. وهنا بقى ايه، جوز الطيب. زي ما انتم شايفين كده ببشر جوز الطيب برضو، حاجه بسيطه كده، بس عايزه اقولك بتديها طعم حلو قوي. وهنا بقى الرشه اللي بقولك عليها، بصي بين صوابعي بس، اللي هي ايه، اللي هي اسمه السماق. السماق ده بتجيبوه من عند العطار. عايزه اقولك حلو قوي للمشويات، وحلو كمان للايه، للحواوشي. جربي بقى وتحسي بالمزازه كده والطعم الحلو قوي. هنا بقى لازم باخده كده فرمه بايديا مع الملح، علشان احس بريحه وطعم التوابل كلها دخلت مع ايه، مع بعض. بعد كده بقى حضرت العيش الحلو بتاعي، وهنا بقى اللحمه المفرومه بتاعتي، وابدا بقى ايه، يعني زي ما بيقولوا كده